en 0 il diverge. يعني هاد huitième exemple راه l'intégrale de 0 à l'infini dt sur exponentielle de t moins 1 il diverge. D'accord, l'exemple الآخر. L'exemple 9. Alors, l'intégrale de 2 à plus l'infini de 1 moins cosinus 1 sur t d de t. اسمح لي نقطعك واحد الدقيقة. دابا حنا قبيله تيجبرنا واحدة ديفيرج وواحدة كونفيرج ياك، وقلنا دونك وإذا كنا جبرناهم بجوج ديفيرج هي ديفيرج راه قلنا هذيك لا بروبوزيسيون قلنا الا لقيناهم بجوج كونفيرج الوغ اون دي كيل كونفيرج الانتغرال كامل كونفيرج سينون اش كتعني يعني لان دو ديفيرج اون دي كيل ديفيرج لي دو ديفيرج اون دي كيل ديفيرجونت صافي صافي واخا يلا ندوزو ليكزومبل الاخر حيد اسمح الله يسمح لي الدنيا. المهم لا ما تجيش سقط استاذ وقاص وقال لهم واذا كانوا بجوج ديفيرج ديك الساعه اون بو ريان ندير. لا الا كانوا بجوج ديفيرج حيت وشوف حيت هو قال شوف شنو قال لنا في لو تيوريم في الكور قال لنا l'intégrale de a b ديال f de t égale à l'intégrale de a c les deux ما كنكتبوا اصلا هذه حتى كيكونوا les deux convergent ياك قال لنا si l'intégrale de a c plus l'intégrale de c à b عفوا l'intégrale de a à c et l'intégrale de c à b convergent alors on dit que l'intégrale de a à b converge sinon il diverge sinon شنو بقى ليا فيها يعني انا بعدا اول حاجه نفكر فيها ملي نشوف هذيك سينو غنشوف بانهم بجوج ديفيرج هذه اول حاجه عاد يبقى ليا الشك واش الا كانت وحده كونفيرج ولوطخ ديفيرج واش نقول ديفيرج ولا لا فهمتيني جوج يعني حيت قال لك سينو يعني خليت لك بروبوزيسيون وحده الا ما كانتش هي صافي راه الاخرين ديفيرج وكون كانت شي كونديسيون وحده اخرى غادي يقول لنا سينو سي اون تروف هادي كونفيرج لوطخ ديفيرج دونك ديفيرج سي اون تروف هادي ديفيرج اون نو بو ريان دير هو غيكتبها في الكور صافي دابا شكرا بزاف. دونك هنايا عندنا بروبليم في لانفيني الوغ الا خدينا هذاك الكوسينوس دو 1 سور تي هنا غندير ديفلوبمون ليميتي ولكن علاش غندير ديفلوبمون ليميتي حيت ديفلوبمون ليميتي ما تنديرو الا كان هذاك الشيء اللي عندي يعني هذاك تي او بيان اكس او بيان يطون فيغ زيرو دونك عندي الكوسينوس دو 1 سور تي يعني كون تي طون فيغ لانفيني لو 1 سور تي يطون فيغ زيرو لو 1 سور تي يطون غنستعمل ديفلوبمون ليميتي حيت داكشي اللي في وسط من الكوس هذاك لو 1 سور تي طون فيغ زيرو باش ما يمشيش شي واحد يستعمل ديفلوبمون ليميتي فاش يكون تي طون فيغ بي او بيان طون فيغ لانفيني او بيان يعني راه شفنا هذاك لو كان الاول في بي ودرنا شونجمون د فاريابل حتى رديناه للزيرو عاد درنا ديفلوبمون ليميتي يعني حتى في لانفيني الا ما كانش عندي داكشي اللي في وسط داكشي اللي بغيت نيتودي بحال هنايا تي عندي في وسط من الكوس لو 1 سور تي طون فيغ زيرو دونك عاد ندير ديفلوبمون ليميتي دونك الا درنا هنايا لو ديفلوبمون ليميتي ديال 1 موان كوسينوس دو 1 سور تي دونك غادي غنمشي ندير ديفلوبمون ليميتي غادي نلقى ليكيفو ديالها هي 1 سور 2 تي كاري اون لانفيني يعني ماشي اون لانفيني راه هنايا ديفلوبمون ليميتي درنا زيرو غير لو بروبليم عندي في لانفيني دونك ديفلوبمون ليميتي الا درت ديال ولا l'intégrale 1 sur 2 t carré
غادي يكون دابا الا كان عندنا ليكيفو ديال موان كوسينوس دو 1 sur t و 1 sur 2 t carré دونك عندهم ميم ناتور. دونك غنétudier la convergence de 1 sur 2 t carré d'après Riemann converge puisque le alpha égale à 2 supérieur à 1. دونك هذاك الانتغرال ديالي الكونفيرج. واش مفهومه هذه؟ واش مفهومه؟ صافي اون باس. داكوغ ندوزو ليكزامبل 10. Pour l'exemple 10, on a l'intégrale de 0 à 1 ديال 1 sur la racine cubée d de t. On dit problème les deux bornes. Problème flux 0 et problème flux. D'accord. Donc, هنايا غندير relation de Chal bien sûr. ما تنسينياليهاش ما كنكتبهاش. Donc غندير relation de Chal. Relation de Chal نقدر ندخل له 1 demi. وقيلا je pense le 1 demi راه ما فيش المشكل. Donc on dirait de 0 à 1 demi plus de 1 demi à 1. On étudie كل intégrale بوحدو. Au voisinage de 0, غنقلب على l'équivalent ديال 1 sur la racine cubique de t carré 1 moins t. Donc l'équivalent ديالها هو 1 sur t puissance 2 tiers. علاش l'équivalent ديال 1 sur t puissance 2 tiers donc غندير limite. غندير limite ديال 1 sur la racine cubique t carré 1 moins t sur 1 sur إلا حسبت la limite غنلقى 1. Donc, avec 1 sur t puissance 2 tiers, c'est bien l'équivalent de 1 sur la racine cubique de t carré facteur. Wesh, tout le monde est d'accord. المهم انا كنت شفت في واحد الفيديو باللي الا كانت عندنا بحال مثلا على شكل بحال مثلا 1 على x أس 3 بلس x أو كاري بلس داكشي نقدروا ناخذوا الاكس اللي عنده اكبر اس بحال مثلا ناخذوا 1 على x أس 3 يكون هو ليكيفالون لهذيك العمليه اللي عندنا. فهمتوا؟ يعني نفس الحاجه عليها بحال مثلا هاد الغاسين troisième ديال تي كاري غاسين فاكتور ب 1 موان تي. يعني الا نشرناها ناخذوا اكبر واحد اللي هو يكون تي 2 sur 3. بلاتي ما فهمتيش. قال لي واحد وي انا واخا باش نتاكدوا ولكن منين جبتها واخا. دابا عندنا 1 sur la racine cubique de t carré 1 moins t. غادي نمشي غادي نحاول ما امكن انني هذاك الشيء نعمل وناخذ اصغر اس. شكون اللي كانت كتهضر دابا؟ ليلى ولا وئام ولا ما نعرف؟ ليلى اكبر اس. لا اكبر اس pour l'infini. غناخذ اكبر اس في لانفيني. في زيرو غناخذ اصغر اس. غنعمل بالاس صغير. دونك هنا 1 sur la racine cubique ديال t carré facteur de 1 moins t. غادي خصني نكتبها حيت انا مني درتها ما كتبتش كيفاش جبتها. غادي واخا غير ناقشوا دابا بيناتكم. بقيت شرحي لهم ليلى بما كتبت دغيا كيفاش غتعمل.
راه غنعملو بأصغر أس، ماشي بالكبير، الكبير جو بونس في لانفيني.